السلام عليكم، صحة فطوركم، كي راكم دايرين؟ papillon papillon، وراكي؟ كنت نكتب في ال titre ونشوف ال message تاعك يطلع الفوق. صحة فطوركم. coucou. coucou شيرين. coucou، كي شعطوطة راكي كاع شكدودة شكدودة. coucou. coucou شيرين. قالت لك ماما جيهان تجيبي ماما الاخر موشي لك نيفك بنتي. J'en ai rien du tout. T'en as rien du tout. Papa Nouna. Non. كي راكي الزين؟ ça va diamant noir؟ سلام، صحة فطوركم. ايميلي cœur، merci عمري. Attends, juste dire. Après, je vais quelque chose. ها quoi؟ Après, je vais quelque chose. Oui. D'accord. والفت شيرات، قالتي après tu vas m'essayer quelque chose. العمر سفيان والدخله الزينه، عمري كي راكي دايرة حبيبتي؟ صحة فطورك يا العمر، يسلمك. ايميل cœur de diamant. حبيبتي البنات، بارطاجوا لنا ال live le maximum. هيا الشيرات، شكون راهي باغية تربح معنا parure اليوم؟ شكون اللي راهي باغية تربح parure ديرها في العيد؟ فاطمة منورة، هذا اسمي، نموت عليك. يسلمك عمي، ربي يخليك. صحة فطوركم. ميرا mes enfants ma vie، السلام عليكم، كي راكي؟ صحة فطورك. ام راين، والله الحمد لله حبيبه، وانتم كي راكم؟ سلام ميرا، صحة رمضانك وصحة فطورك. حوجيانا حوجي شو لا يا هودينا les collants grande taille، كملونا عمري وعاود رسلت منهم، رسلت حبيبتي، رسلت هذوك الغلاض ورسلت تاع la saison تاع دروك، ما بغيتش نكثر بهذوك الغلاض. فاطمة سمعاتك، واش شتي؟ السلام عليكم اميره، بارطاجوا لنا live البنات s'il vous plaît، les j'aime les j'adore. ميرا الزين، صحة فطورك. ليلى ميرسي حبي، سلام حبيبه. غزيله راني live عمري تاع اللي قلتي لي. attendez شيلاتي اللي نديره، voilà شعري راه مشنتف. صحة فطورك. بغيت نعرف الا عندك الساعة تاع étanche، عمري مازال ما دخلت، راني راسله موديل واحد اخر في البلاد. صحة فطورك بنتي فاطمه، صحة فطورك. البنات بارطاجونا le live s'il vous plaît le maximum. صحة فطورك العدوه، سلمك عمري. سلام الزين، صحة فطورك. نو هذا الحب، كي راكي دايرة عمري؟ ça va؟ Alors les filles، اليوم كاين ال live شوية acier وشوية البدعيات، الشيرات البدعيات البدعيات. قبل ما ديري فطورك، قبل ما تلبسي قفطانك حبيبتي نهار العيد، بارطاجونا le live les filles s'il vous plaît. صحة فطورك، ربي يتقبل ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله عمري. حنان صحة فطورك حبيبه، صحة فطورك. سلام ميرا، حنان سلام. بايا صحة فطورك، عجبيني ما شاء الله، يسلمك عمري. صحة فطورك، كي راكي وكي راهم الصغار؟ ام مصطفى كي راكي حبيبتي؟ بارطاجينا ال live عمري. كنت نستنى في ال live على بالي ma chérie، كنت نكتب في ال live وكان يكتبوا لي ميرا، قلت لنا ندير لكم اليوم live. ديامز c'est le prix de la robe؟ دوك تشوفيهم ma chérie، تشوفيهم وتشوفي les couleurs اللي فيهم des couleurs magnifiques كيما البداية اللي راني لابستها عمري. هادي جاية style marocain حبيبتي، جاية très simple و elle est magnifique avec du doré شوية هنايا، très très simple وفيها des couleurs شابين. صحة فطورك اولادي سعادتي، سلمك عمري. ميرا كيفاه نتواصل معاك؟ في البلاد كيفاه تواصلي معايا ولا هنا؟ ام اشرف بارطاجوا لنا les filles live le maximum s'il vous plaît، فضلا وليس امرا bien sûr. Alors نبدو الشيرات شوية بال acier، ما عنديش حاجة كبيرة parce que اليوم ما بغيتش ندير بزاف لل acier بزاف بزاف. بغيت نقول لكم باللي الشيرات مسيبعات راهم عاود كاينين مسيبعات البنات اللي بغات ديرهم ان شاء الله للعيد. صحة فطورك الزين ما شاء الله، ميرسي حبيبتي. Alors les filles المسيبعات باش نوريكم المسيبعات راهم كاينين. شوفوا شابين البنات، اللي تبغي تدي وحده، اللي تبغي تدي زوج، اللي تبغي تدي ثلاثة. Par contre هادو في البلاد ما عنديش، عندي غير هنايا البنات. الا تصبروا نجيب لكم كي تبقى 10 jours ان شاء الله للعيد ان شاء الله. ميرسي، ما كاش مشكل ديامز، avec plaisir ma chérie، je suis là pour. كي راكي؟ الحمد لله حبيبه. وريه بن صغير، صحة فطورك يا بنيتي. داك الصابو ما جاوبتك وريه وكيفاه؟ شي شعري راح شعطت الشيرات. على بالكم دوشت، وراهي اللي البارح قالت لي قرعه. على بالكم قبيلة كنت دوشت شيرات وكوافيت غير la mèche عندكم، غير وني شوف احمد ومرة ولا راه مشمخ، عاد كنت شماخ. وراهي اللي قالت لي البارح قرعه، وراهي اروحي كحلي على الشعور حبيبتي. عيشه، وراكي عيشه العدوه؟ راني بارطاجيت حبيبه ام مصطفى، ميرسي الحب. هاكا الشيلات، بارطاجونا ال live الله يرضي عليكم. عندكم الشيلات، مازال ما درت لا filler لا والو. شو راني باغي ندير شوية تاع بروتين هاد الخطره. وراكي اللي قلتي لي؟ ها عمري، ها دوش وجبته لك بالدوش حبيبتي. ها كوافيت غير la chouche، غير الشوشه شوية وصاي. ها راه مشعطط، مازال ما مشطته، والله ما مشطته. صحة فطورك، ما شاء الله، يسلمك عمري. عزة épingler les deux numéros ويا ربي، ما شاء الله، يسلمك حبيبتي. voilà les deux numéros de واتساب. سيرينا كي تضحكي، شتي قالت لي ما كي بلاطي شعرك هاكي قرعه. صحة فطورك. وندير كاش كامل حاجة شابه للعيد، كرهت. Oui العيد، oui c'est vrai، ما كاش حاجة كبيره. la rose rouge قالت لك قرعه ونبغيك diamant noir. حي عليا، نعلبو ما في اختي. ها اختي، بغيت نوري لها عمري قرعه مي تخرج من دوش شعرها كيولي بلا مشيط اختي، بلا مشيط، بلا مشيط الحبيبه، كما قالت لك المغربية اختي. ما مشطته ما والو عمري. ها اي يسلمك ربي يخليك. ايوا المهم الشيرات نبدو، خلونا من الاخر. المسيبعات اللي فيه راهم 15 euros l'unité، 15 اورو. شوفوا كي البنات هادو شابين بزاف، اللي تبغي تدي لميمتها ان شاء الله عمري، ان شاء الله لينا وليكم. حبه ولا زوج ولا كيما تبغوا les filles، كيما تبغوا البنات، حبه زوج ثلاثة تاني يجوا شابين الشيرات في اليد، كل وحده ومقدورها. تبغي تدير ميمتك غير هكا زوج ديرهم في يديها، شابين الشيرات. زوج تاني مهودت لها انا زوج، تبغي غير زوج في يديها، sinon وحده قدنا. mais c'est pas pour tous les jours شيرات، راكم عارفين هادو beaucoup plus شيرات يتمشوا في الصيف، في الصيف عليهم la commande بزاف. هادو مسيبعات à 15 اورو بلا مشيط ونبغوك حوجيانا. يسلمك عمري. ها اختي عايرتني البارح، يسلمك ربي يخليك. نو هاد الحب ma chérie، tout comme toi حبيبتي، تي تاني شابه وما شاء الله حبيبتي، قبايلي يا اختي، الزين و la beauté. سلمك عمري. وكاين هادو تأويم ام نادر، نديرو التوصيل حبيبتي ل 58 ولاية في البلاد، في الجزائر تكون في البلاد. ملايات بيهم خماراتهم لاصقين عندك في الحانوت. شوفي ma chérie، رسلت لكم شوية تاع 5000 وشوية تاع 4500 ce qui concerne الملايات. صاي عمري، ce qui لا حبيبتي، évitez juste les produits chimiques، tout ce qui est produit chimique ma chérie évitez، surtout la javel، la javel تخسر l'acier. حوجي ديري كاع راهي راح لي كاع ال signal. ال signal راه بزاف عمري. البنات ديرونا les j'aime الله يرضي عليكم الوالدين، ديرونا الشيرات غير les j'aime. اللي ما تعرفش تبارطاجي ال live راه في الشباب، ما نجوش نقطع ونعاود. هدى راكم 800 ما شاء الله، ديرونا غير les j'aime الشيرات. اللي تبغي ميرا تجمجم لها وديرها les cœurs الله يرضي عليكم. وكاين حاجة شابه تعرفوني بلي نخلفها لكم، كاين جي الوهران نخلفها لكم. نموت عليك، يسلمك عمري، تبغيك الجنة حبيبتي. الملايات عمري رسلت لكم شوية تاع 5000 ورسلت لكم شوية تاع 4500. هذه عمري هاد la couleur هبلوني عليها. هذه انا في ال début ما بعتش les filles، d'accord. هاد la couleur شيرات البنات بغاوها بزاف. alors les filles شوفوا غير باش نفهمكم بلي هاد الملايات شيرات راهم كاينين plusieurs sortes، d'accord. رانا نهضروا على les mousselines، les mousselines شيرات هادو made in Italy. اكدوا لي على هذا كل واحدين وكيفاه. قلت لكم شكون هما اللي خدموا هادو وشكون اللي جابوا الاخرين. بعد البارح شفت وحده في 250 mille في البلاد، نقول لكم باطل. هذيك اللي مشي تطلق الخنز هذاك اللي كنت نتوما تعرفوا الشيرات، نتوما تعرفوا. mais هادي الشيرات ça n'a rien à voir، d'accord. في الكتان، في la qualité، في les manches slim. الاخرين ما يجوش بزاف les manches تاعها slim. Donc هاد الشيرات، هاد la couleur بزاف اللي قالوا لي ميرا رسلي لنا le bleu roi في السليم. شيرات، شوفوا les manches تاعها كيجو شابين، راكم تشوفوا، وراهم كاينين في الحانوت les filles. À part هاد la couleur مانيش باعته بزاف منها، sinon le noir، le beige، ال kaki، bleu marine رسلت لكم شيرات، راهم كاينين في الحانوت 4500، 4500 les filles. هاد la couleur قلت لكم هي تاني بغاو لي بزاف، قالوا لي ميرا حنبوك جيبي لنا le bleu roi. Voilà هاد la couleur les filles. Voilà هادي ب les poches شيرات. شوفوا كتان تاع، شوفوا الشيرات كتان تاع طاليان كي داير. شوفوا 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 la qualité، شا جاب الجاب، la top qualité حبيبتي. شوفوا هادوك تاع local راهم يخدموهم تما، راكم عارفين تاوعنا حنايا، على بالكم حنا المشكل تاعنا، تعرفوا شنو الشيرات؟ حنا المشكل تاعنا ما يبغوش زعما واحد يخدم حاجة ويقعد كوغي يجيبها حاجة شابه. حنا يبغوا copier coller، copier coller، تقول لك نلبسها لا بغات دير 100 mille. بصح اختي ça n'a rien à voir، لبسي la qualité حبيبتي. شري جلابه عمري اللي تقعد لك وكتان، واكدي لي la qualité كي دايرة حبيبتي ومين جاية عمري، ماشي local ma chérie. Ça y est، و les manches slim شابه عمري. ميرا ردي عليا اختي، قولي لي حبيبتي، هي admin معنا راهي تجاوب. عزه كاش حاجة جاوبي عمري. بارطاجوا لنا ال live البنات، ال live راه في الشباب. بسم الله ما شاء الله، توكلنا على الله والنبي رسول الله. ايا شيرات، 4500 les filles، كاين في الحانوت في ال noir، في ال kaki، les couleurs كاع شابين. غير هاد la couleur البنات، غير هاد la couleur اللي قالوا لي ميرا جيبي لنا منها، وجبت لكم ثاني une autre couleur دوك نوريها لكم. ها ما خليتونيش نوري الاسي حوجي انا وجبتوني في الاخر. شابه شابه البنات، تهبل. قارعوا تشوفوا، نجيبكم هنا en attendant ونعاود نولي، معليش للاسي، c'est pas grave. Voilà les filles. Ça y est البنات، راكم تشوفوا، هاي انا c'est vrai الشيرات، والله العظيم ما كنت حاقرتها هاد ال bleu، بصح ال bleu شابه وكاع les couleurs شابين. نيسو نسرين عمري وداخله الزينه. موديل الاول كمل ميرا. شوفي تاع la soie de Médine normalement باقيت له في ال bleu marine وباقيت له في je sais pas est-ce que خليل راه معانا هنا في ال live ولا لا. الا خليل راه معانا يقول لي. وشوفي باقيت له في ال bleu marine وباقيت له في ال noir. انا هنا soie de Médine كملت لي عمري، كملت لي، باقيت لي في ال bleu marine حبه ولا parce que مازال ما كملت les commandes تاع الواتساب. جيهان جيبي لي بنتي la soie de Médine s'il te plaît. كيما تاع هبال، كيما تاع ال marché باطل وما نلبسهمش. شتي كي دايرين عمري؟ لا بغي يشكلو ابخي، الله يسهل عليهم اختي، ما نكذبش عليك. ب les poches شيرات الاستيك، هاد الكتان جاي الاستيك. شوفوا الكتان شيرات كي داير، كي تشوفي كتان هذيك soie de Médine la bleu marine راهي معلقه باش نوريهم. لا bleu marine راهي في الاخر. واه هادو تاع اللي عطاها. Ça y est البنات، 4500 هادو راهم 4500، 18 اورو هنايا. خالي je sais pas est-ce que راه معانا ولا لا. سلام سوما، صحتك تهبلي، يسلمك عمري. ردي عليا اختي، راني عمري راني نشوف الاخر، خلينا باش من بعد نشوفوه. صح عمري d'accord. وجبت لكم une deuxième couleur ثاني، هيا لا ثاني هاد la couleur شابه خصني بدعية كيما تاعك عمري. كاين ma chérie، كاين les gourmettes bibelots. هيا لا راكي تهضري على هادي حبيبتي، راه كاين في الحانوت soie de Médine، la soie de Médine باقي له normalement هادي 4500 عمري، و la soie de Médine 5000 حبيبتي. Normalement باقيت له في ال noir وفي ال bleu marine. الكامل كملت، وهنا عند fournisseur ما عندهاش البنات، ما بغيتش نجيب لكم qualité واحدة اخرى. Ça y est خدمناها ما شاء الله هاد الملايا. هيا لا عمري حبيبه القران الكريم، كي راكي حبيبتي؟ حبيبتي العمر منورة، شابين بزاف، سلعه تتكلم، بالتوفيق يسلمك عمري ربي يخليك. هيا لا حبيبتي la soie de Médine، هادي c'est la soie de Médine mais par contre رطبه بزاف عمري. الا كنتي دايرة vraiment حجاب شديها بحاجة ولا tu mets un bonnet من تحتها كيما ندير انايا. Ça y est حبيبتي، الا كنتي متحجبه ديري un bonnet من تحت باش هذا ما يزلجلكش، parce que vraiment كتانها يزلج غير وحده. دوك نوري لك ma chérie. هيا لا بقيت له في ال noir وفي ال bleu marine وفي ال bordeaux je crois وفي البوردو تاني. هادو 5000 دينار راهم في البلاد، هنايا 20 euros les filles. كاين توصيل بوفاطيس، بوفاطيس عمري راه حانوتنا راه غير في قومبيطه حبيبتي، حانوتنا راه غير في قومبيطه. ميرا شابه بدعية وفيها les tailles، دوك نوري لك وريه فيها les tailles وفيها les couleurs شابين. صاير اسي قعد مقلوعات الاسي قعد. راهي حاطه، واه راني حاطه الواتساب. شوفوا لي الشيرات العزيبات، العزيبات العويتات، العواتق. شوفوا العواتق اش جبت لكم في ال rose bébé عمري، تقال شي وزيدي تقال شي، و l'addition خليها على جده. oui الشيرات روحي من هي، ما ديريش موسيقى هنا، روحي la chambre. C'est vrai ميرا، c'est vrai اليوم شفتهم في ال marché rien à voir. شفتي ma chérie؟ ها عمري حنا الغالب حنا تتكلم حبيبتي، الكتان يتكلم عمري. عندكم الشيرات في ال rose bébé كي شابه، اوه حوجي انا واقيلا نديها في ال rose. يا درا الشيرات في ال rose bébé هادي وتخطي لها عمري sabot doré، تعرفي كي تجيك مقلوبة. ها هذاك ال pointure، يا هذا كبير، هذا 41. صابويات الشيرات راني صرت لكم الصابويات هذوك يجوا le 28 ان شاء الله normalement باذن الرحمن يكونوا في البلاد. قالوا الشيرات الصابويات ياك بلادي ما كاش واحد. والله ما كان هذا كبير تاع la cliente شراته. يا درا الشيرات هاد les sabots غادي يجو ال doré، هاد ال modèle وال modèle الزاوج، بصح انا je préfère نديرها بالموديل اللي فيه الحلفه من تحت. ميرا عمري واه حبيبتي واه بصحتك الزينة. هذا تاع la cliente 41 برادي كبير، معليش غير نقيسو نشوفو كي يجي مع البقاس. هذا عام البقاس اللي ما تلبش البقاس هذا العام عندكم ما يعنيش كبير صافي باش تشوفوا الموديل كيجي شباب في الكراع. علامة الشيرات يا دار ال rose بال doré حبيبتي، كيف الحق كاع كلشي يجي بال doré، كي ال rose كي ال bleu. ميرا بصحتك الصالون خايتي، الصالون تاعي واريه غير الصالون تاعي عمري. ايه درت له هذوك المخايط السكتي وبدلت les oreillers واريه، ها بدلت له غير المخايط عمري. وين بلاصة حانوتنا في وهران عمري، وحنا رانا en France la livraison كاع اوروبا، وحانوتنا في وهران في غومبيطا. دخلي عندنا للصفحه ma chérie تلقي localisation تاع الحانوت. صاي هذه اللي تزيريها شوية، شوفوا كي جباب، خلوا شوية la souche la choucha مدام، هاكا شوية تاع la chouche. شوفوا هاكا عمري باش تولي تباني كي الكناين. زيري هنايا avec une petite broche هاكا شابه ولا، وخرجي ال rose bébé تاني تهبل شيرات. المهم راه كاين les couleurs ال kaki، كاع les couleurs شابين les filles، كاع les couleurs شابين. دخلي ma chérie البنات راهم يجونا في اغضباني باش يطيحوا لنا ال live، ديروا لهم ال j'aime contre على الاغضباني، contre على الاغضباني. الشيرات راكم تشوفوا، ايوا صبعك راه تحت هكا هكا، شغل راكي فيك في ال stress وراكي ديري طك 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 طك. نموت عليكم. راني غير راكي كيما المغربيات. رسلي لي الالمانيا bien sûr فاطمة، نبعث لك الالمانيا حبيبتي، ديري capture d'écran قولي لي la couleur اللي عجباتك كي دايرة ونرسلها لك. كاين هكا le rose bébé، كاين le bleu roi، كاين vert kaki، noir، marron chocolat. دوك نجيب لكم الشيرات vite. ديروا ال j'aime. هما البنات كاع les couleurs قلت لكم شابين ما شاء الله. يا ام الياس ال sabot تاعك اللي درت به ال live عرفت كي تقولي مزبوط. هادي بروحها cliente تاعي، هادي cliente تاعي مسكينه كاع ما نعرفها لا وين خلصت لا شها باقي لها ما شاء الله. شوفوا كاين des clientes شيرات اقسم لكم بالله الا ما شاء الله ما شاء الله. على بالكم نديرها la commande تاعها ما نحوش عليها، ومن بعد هي تولي تخلص صوالحها وحدها. كون ننسى 10 اورو تقولي عندك ميرا نسيتي 10 اورو. والله هي هذا ال sabot تاعها. البنات ديرونا les j'aime. طاح لي وماشي بالعين يا عمري. واه حبيبتي واه، شوفوا ال marron شيرات، كاع les couleurs top، كاع les couleurs شابين. شيرات وقعدوا هنا profitez وديروا les j'aime. البنات profitez هنا وقعدوا وديرونا les j'aime. والله انا ندير فيها صبعي راه في الخاتم. ربي يخليك ام مصطفى، الله يفرحك عمري. شوفوا لنا الشيرات في ال marron كي شابه. شوفوا لنا الشيرات في ال marron، عندكم ال marron كيجي مع ال doré. en marron تاني elle est magnifique. عندكم ال marron الشيرات كي يخرج بال turquoise. خلاص والدي هيا راه هكا طاحت لي وماشي بالعاني كيما هاك الشيرات. oui حوجيانا وريلي البدعية هنا 18 euros ma chérie. في البلاد راهي 4500، 4500 في الحانوت تاعنا الشيرات كومبيطه. دخلوا la page تاعنا تلقوا localisation تاع الحانوت. les couleurs كاع بسم الله ما شاء الله، ال noir، ال marron، ال vert kaki. كاين un autre vert تاني شباب بزاف فصلتها لكم ما عنديش هنايا. هادو الشيرات غير حبيبات راهم هنا عندي، هادو خليتهم باش غير نوريلكم les couleurs لي جو فيها c'est tout. كاين ال beige، ال blanc. شوفوا لي ال kaki الشيرات كي دايرة يا درا الشيرات، le vert kaki، كاع les couleurs top. marron، واه كاين marron في البلاد، كاين kaki في البلاد، كاين ال noir، كاين ال bleu marine، غير la bleu roi اللي مازال ما وصلت عمري مع ال rose bébé c'est tout. ستها لكم هاد الخضرة راه كاين، وصلت له البارح السلعة عمري، parce que سليم هما اللي كملوا الوالا على الاخرين ما شاء الله. ميرسي عمري. راني نعاير، راني نعبس contrat على الاغضباني. ربي يخليك حبيبتي، نموت عليك ام محمد. oui العمر حوجي انا تبرادي صاي. الشيرات هادو هما العبايات. alors نروحو les filles، غادي نحط كلشي هنا، نروحو للبدعيات الشيرات. صاي الاسي قعد، معليش البنات الاسي c'est pas grave. نقلع ال sabot تاع الشيره voilà. شوفوا البدعيات البنات، ديرونا les j'aime. الاسي حتى نعاود ندير لكم عليه un autre live البنات. alors les filles البدعية اللي راني لابستها انايا la taille XL، كاين حتى 3 XL عمري. فيهم شيرات هاد الاخر اللي غادي تشوفوا دروك les couleurs، فيهم ال M، تبدا من M، L، XL، 2 XL، 3 XL، M، L، XL، 2 XL، 3 XL شيرات. شوفوا هاد la couleur اللي لبستها انا شابه بزاف في ال violet. ça y est جاية style تاع مغرب، كتان تاعها الشيرات حلو حلو حلو. la popeline وهنا مخدومة بالقيد كما كنتو تشوفوا، وهنا avec du doré. juste انا الشيرات ما حددتهمش، لبستهم directement من ال paquet. Une belle kaki. Oui. Voilà les filles. نشوفوا la deuxième couleur البنات. نشوفوا la deuxième couleur. ندير لكم غير هكا باش ما يجيش l'éclairage على la deuxième couleur. يا شيرات deuxième couleur كي دايرة. شدوا رواحكم الشيرات، شدوا رواحكم في الزوجة. واو يا درا les filles، يا درا la deuxième couleur البنات. اوه شيرات سيديما عندكم البنات في ال bleu roi. شوفوا le bleu roi كيجي شبابه avec le jaune وبال orange، تهبل البنات، تهبل تهبل. Elles sont à 13 euros les filles. Elles sont à 13 euros. 13 euros ma chérie. 13 euros حبيبه. Comment on fait la commande؟ Sur WhatsApp ma chérie, sur WhatsApp. راهم en France هادو ها. À 13 euros les filles. شوفوا لي la bleue اللي راني لابستهم الشيرات انايا اللي راني قيس فيهم XL. تما كاين قلت لكم M، L، XL، 2 XL، 3 XL. كاين حتى 3 XL الشيرات. Par exemple وحده تكون سمينه. شوفوا la bleue. Elle est juste magnifique البنات. ديروا لنا les j'aime، نروحوا نشوفوا la troisième couleur. البنات، ديروا les captures d'écran باش تبعثوا لي sur WhatsApp. قعدوا معنا الشيرات، كاين تاني بدعيات شابين بزاف للعيد، وإلا عجبوكم في البلاد نجيب لكم منهم. صاي البنات، قعدوا معنا باش تشوفوا les modèles تاع البدعيات وتشوفوا القش تاع l'enfant، القش تاني تاع l'enfant اللي غادي يكون في الحانوت عندنا. شابين، واه شابين، وكنت نتاعهم شباب بزاف ma chérie، franchement شابين. نروحوا نشوفوا la troisième couleur. البنات، ديروا لنا غير les j'aime. La troisième couleur، les couleurs كاع top les filles، top top. هذا غير مانيش محددتهم، ماهوش يبانو، mais c'est pas ماشي بزاف، ils sont pas trop froissés. شوفوا لي البنات، شوفوا لي هاد la couleur les filles، شوفوا لي هاد la couleur، شوفوا لي في ال noir، top les filles. شوفوا لي البنات في ال noir، حاجة شابه بالبزاف. شوف les tailles، كاين البنات من رقيقه، ملي تلبس M حتى اللي تلبس 3 XL، ملي تلبس M حتى 3 XL. البدعيات هادو لا، مازال ما كاين في كومبيطا لا. Manches longues، لا، manches longues خرجوا الحموان، عقلي لا manches longues، عقلي الحموان عمري. شوفوا لي في ال noir البنات، هادي زعما الصباح هكا تنوضي ديري بها فطورك ولا تلبسيها، راكي عارفه قبل ما تلبسي le caftan تاعك تاع العيد. ça y est les filles، شابه les couleurs شيرات فيها كاع شابين la vérité، كل وحده واش تبغي la couleur و la taille تاعها. ça y est البنات، ديروا juste la capture d'écran باش من بعد تبعثوا لي sur WhatsApp. À 13 euros les filles، 13 euros. القالب غالب عمري، يسلمك حبيبتي، ربي يخليك. نروحو نشوفو la quatrième couleur les filles، la quatrième couleur. هادي تاني شابه بزاف. على بالكم الشيرات اللي تشوفوها تقولوا هادي تنسوا الاخرى. يا les filles، شوفوا لي en camel، قرعوا لهم غير هاد الشعور. شوفوا لي البنات هاد la couleur، كنت تشوفوا البنات شابه بزاف، c'est en camel les filles، واللي طابعينها c'est هاد les couleurs البنات، اللي طابعينها les couleurs اللي جايين هنايا. كتان vrai بارد شيرات، علامة وهميه، ما نكذبش عليكم، surtout كي فيها ال doré هنايا ملايات. والله ثقتي بالله تكفيني. ان شاء الله كي تشوفيني في البلاد ان شاء الله كونتاكتيني يا عمري، مكاش مشكل. ça y est ام ياسين، هاد les emojis هما يطيحوا لنا le live. هاد القلب اللي درتي هكا كبير ديريه لنا قلب صغير عمري s'il te plaît. يلا البنات، شوفوا لي الشيرات هاد la couleur، ونروحو نشوفوا les deux dernières. باقي زوج تاع les couleurs البنات. شفتوا les couleurs كاع شابين. Les emojis يا عبد الله، مش عارفه كيسموك، راهم هنا épinglés، الواتساب راهم épinglés les filles تاع فرنسا وتاع الجزائر. شعرك طوال الله يبارك، يسلمك عمري، راني حاصله فيه. نروحو نشوفو les filles la cinquième couleur. ça y est باقي غير زوج ونفوتو البدعيات تاع العيد. شوفوا لي هذه البنات، شوفوا لي هاد la couleur، مش عارفه هذا لا راه هاود كيما هاك، je sais pas. Voilà، شوفوا لي البنات هاد la couleur، c'est un corail les filles، هاد la couleur c'est un corail. لا ma chérie فيفي la charmante sur واتساب 06 45 05 87 05. حبيبه شوفوا البنات en corail وطوال البنات، bien sûr الطول ما تخافيش منها parce que عادي تغسليها. Bon، هاد الكتان الشيرات ما يشربش، هاد الكتان ما يشربش الشيرات، mais الطول معليش، الطول بالك شوية تطلع، mais ما يشربلكش في العرض. خاصني ملايا. كاين في الحانوت عمري، واه كاين في الحانوت en corail les filles. نروحو نشوفو la dernière couleur. البنات ديرونا les j'aime، بارطاجونا ال live البنات، ماله ال live راه يهود. ما شاء الله كلشي يجي عليك، ربي يخليك عمري، نتوما تاني الشيرات يجي عليكم. نروحو نشوفو la dernière couleur les filles، la dernière couleur. هاد la dernière couleur البنات كي تشوفوها شغل تحضروها، بصح portée شغل تبان. شوفوا البنات هاد la couleur هادي الا تشوفوها portée، شوفوا كي شابه، c'est un très joli bleu ciel. شوف شباب يهبل، قارعوا الشيرات من كوشي طاح لي وشعري تشعرط لي وهما خيتي. حبيبه قولي لهم ما ديريش ايموجي طيح ال live. ها اختي تعرفي شحال من خطره قلتها، ما ديروناش les emojis البنات الله يرضي عليكم. ماما سجود كراكي دايرة؟ هيا الشيرات، هيا هيا هيا، جمجمو جمجمو شيرات عندكم في ال bleu. يا درا الشيرات الشيرات يا درا في ال bleu حبيبتي. ال bleu طلقي لي الشعر عمري هاك عاد بوجدي كونطا على اللي قالت لي قرعه حبيبتي. يا درا عمري، يا درا الزين والاناقه ma chérie، يا درا الزين japonais والهضره جزائري. اي ودي اي ودي البدعيات هاو شكون يبيعهم خضرهم واني نلبس فيهم باطل. ها انا عمري شوفوا ال bleu شيرات، قلت لكم il faut l'avoir porté كاع les couleurs شابين البنات. اللي لحقت دروك تعاود تدخل ال live غادي نخليه enregistré. واه هادي شتي كي شابه هاد la couleur كي تشوفيها لا ملبوسه، surtout وحده تكون هكا خمريه كيفي تجيها شابه البنات. هادو اللي راهم يديروا ملصقات واقيلا ما يفهموش شنو باغي ندير لهم. ادمي اللي دير ملصق تبلوكيها voilà. انتي اللي شابه يسلمك ربي يخليك Dieu merci عمري. Non كاع les couleurs franchement شابين. شيرات نروحو نشوفو واحد les caftans، mais par contre ما عنديش بزاف منهم البنات. غادي نوريكم ونقول لكم شحال عندي. صح البدعيات راهم كاينين à 13 euros les filles، la taille من M حتى 3 XL، M L XL 3 XL. بصح هادو les caftans اللي غادي نوريهم دروك البنات ما عنديش بزاف، غادي نقيسهم تشوفوهم شابين. شيرات ماشي تاوعي، ماشي تاوعي تاو الحبيبة نبيعهم لها، mais بقات لها quantité صغيرة. البارح جبتهم معايا باش نبيعهم لها. زين وهرانيه يودي يودي واختي واه، زين وهرانيه يودي يودي. صاي عمري البنات ديونا les j'aime، نقيس لكم les caftans تشوفوهم شابين بزاف. شيرات par exemple للعيد علامة، c'est des tailles uniques mais يلبسو franchement يلبسو ما شاء الله. حددتها شو وقيله معليش البنات، انا الله غالب انا ما عنديش الوقت باش نحدد. Les j'aime les filles، les j'aime les j'aime، الله يرضي عليكم. البنات شوفوا لي كي شابين. انت برادي لصقوا فيا الكواعات، لصقوا فيا البورسات. عندي البنات شوفوا البنات كي شابين. Elles sont magnifiques البنات. هذه premier arrivé premier servi شيرات، premier arrivé premier servi. راهي يهود بزاف. Voilà، هكا c'est mieux البنات. ها ما ديوناش. ارواحي تشوفي ماما شريفه، ماما شريفه. قلنا ما ديروش الملصقات. هاي voilà، les j'aime راهم يدخلوا، les j'aime راهم يدخلوا تحت ال canapé. شوفوا الشيرات، هاد la couleur كي شابه البنات. شوفوا لي هاد la couleur كي شابه وفيها الحزام. تلبس les filles، كاينه taille 1 ولا taille 2. Par exemple هادي انا جاتني la taille، عندي زوج من ال jaune، زوج من ال jaune البنات. طالعوا هكا اش ما يغبنيش. Voilà، alors ma chérie، تبغي ديري معاه الحزام عمري، ديري معاه الحزام. Les manches 3 quarts les filles، les manches 3 quarts. تبغي حبيبتي تحزمي، تتحزمي. شوفي كي يجي كي تتحزمي به. قاعي بانتي خفت transparente. Ça y est البنات، شوفوا لي كي شابين. Surtout راني دايرة غير صباطي noir، sinon نديرهم مع des chaussures dorées ولا يجيو هبال. شوفوا لي الشيرات، une très très belle couleur، c'est جاي un jaune moutarde، رايح كي الموطارد. هادو 35 euros ma chérie، 35 اورو حبيبه. كتان ما نحكيلكش عمري. شوفوا البنات، خدمة finition. على بالكم جابتهم من طاروا لها من، قلت لها حنبوك كي بقاو هادو 4 pièces، قلت لها عطيني نوريهم mes clientes وإلا عجبوهم نزيد لهم منهم. تبغي حبيبتي تتحزمي كيما هكا، تبغي ما تتحزميش عمري تخليه بلا حزام تاعه. Voilà عمري، شوفوا les filles la finition تاع الخدمه، les manches هبال، كلشي البنات انا كلشي مخدوم باليد. Franchement ما شاء الله، c'est sa belle-sœur qui les fait، rien à dire. Donc عندي زوج كيما هكا البنات في هاد la couleur زوج. يسلمك عمي، ربي يخليك. تحزمي يجي خير كيما تبغي عمري، تبغي تتحزمي. مانيش عارفه تاع الحزام يديروه normalement en deux كيما هكا. Voilà، نروحو نشوفو la deuxième couleur البنات، نروحو نشوفو la deuxième couleur تاعها. هادي في ال jaune، jaune moutarde كيما راكم تشوفوا فيها شيرات شباب. Il est beau. وحبيبه خاصني كيما خاصني نسمن غير شوية كيما نتيا، خايتي قعدي كيما هكا كي غاية عمري. Ça y est les filles، نروحو نشوفو la deuxième couleur البنات، la deuxième couleur تاعها. شابين شيرات شابين. عندي زوج في la couleur هادي وزوج في la couleur اللي غادي نلبسها دروك. البنات شوفوا لي هاد la couleur شحال شابه. شوفوا لي الشيرات هاد la couleur. واو les filles، نحط la puce تاعي. Voilà عندكم الشيرات هاد la couleur شحال شابه. Il est juste magnifique البنات. شوف شباب الشيرات، جوج ثلاثة دابا هادي غمه راهي عندي. تجدين تاجو عندكم ولادي تحسبوا ماهوش هنا. تجدين جيب لي télécommande البنات. ها هو ريا تبارك الله 35 اورو حبيبه. شوفوا الشيرات le vert كي داير. الشيرات اللي راكم هنا en France ما تهودي لا البلاد عمري ما والو، غير هنايا ma chérie وتلبسيه عمري. Il est magnifique شيرات. هادو خرم، هادي خرم اللي شريتيها من العقيد. كي دايرة اللي شريتها من العقيد حبيبه؟ قولي لي مانيش عاقلة. قولي لي كي دايرة عمري. ميلا قالتي عليا جيت مع بناتي عندك نتمشى بالمريكزات. واه عقلت عليك عمري. يا هضره الشريت شابين. تبغي ديري الحزام حبيبتي ديري الحزام، تبغي ما ديريش الحزام ما ديريش، ثاني بالحزام تجي شابه. la taille شوفي هذه تلبسك عمري، كاين normalement deux tailles. دوك نشوف الزوجة كبيرة عليها، دوك نحل الزوجة معاكم. شوفوا الشيرات la deuxième كانت بين deux. لا ما كانش في واحد عمر.